السلام عليكم. فيديو جديد وسلعه جديدة اللي بغيت ن partager معكم. المهم انا غادي نحلها ونوري لكم. راه كاينه quantité من غير هاد les sachets هادو، راه كاين مورايا. غير هو انا يلا دخلت للمحل، الروينه ما بغيتش نصورها في هاد la vidéo، ديكشي علاش صورت لكم غير هاد جوج خنيشات. دخلت هاد الكطمه هادي فيها جوج جيبات الوسط، سروال مطلوق من التحت. هادي راه فيها شي ثلاثة د الالوان، وكاينه هادي فيها غير هاد اللون، طويلة بزاف وبالسروال، وعندها سروال فيه الباندا في الرجل. نتوما دخلوا هادو المونطويات، هادو خطيرين، كيجيو همويين في اللبسه، يصلحوا مع ال sport، يتلبسوا مع ال sport، كذلك يتلبسوا مع شي حاجة اللي classe. ودخلوا هادو راه ما كيموتش هاد الموديل هذا، راه طوالين تحت الركبة وثمن جد مناسب. بالنسبة للكاشميره فدخلات هادي simple في ال gris، ودخلات في هذا القهوي. الكاشميره نتاع جوج بلايص، ال qualité المزيانه. بالنسبة للكاشميره الملونة دخلات في هذا ال gris، هذا déjà خدمنا به. دخلات كذلك في واحد جوج الوان اخرين انا نوريه لكم. هما اللوينات الثانيين اللي دخلات في هذا الباج هذا وفي هذا الموف اللي تا هو déjà خدمنا به. تقريبا هادشي اللي دخلوا كذلك ملابس داخلية. انا الملابس الداخلية كما تعودتوا ما كنسلطش عليهم الضوء، ما كنصورهمش، ولكن راهم عندي disponibles، وبعض الخطرات كيبانوا في الفيديو هكا فاش كنكون دايرة جولة اولا شي حاجه، ولكن باش ن focus عليهم ما كتجيني شوية ناقصه، ديكشي علاش ما كنصورهمش. اللي بغات شي حاجة مرحبا، وان شاء الله باذن الله هاد السلعة هادي تفرق بالصحة والعافية وبزياده الرزق ليا وجميع الناس اللي هازين يدهم ما كيطلبوا زيادة في الرزق، ولا يحقق كل واحد ما كيتمنى. وهنا ما نطولش عليكم la vidéo، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.